أهلا بكم والحلقة الأولى من كورس الصوتيات. الهدف من كورس الصوتيات إن احنا نقرأ ونتكلم إيطالي بنطق مظبوط وصحيح. إزاي؟ محتويات الكورس عندنا هتكون عبارة عن قسمين. القسم الأول إن احنا هنحاول إن احنا نقرأ كبداية الحروف الساكنة بعد ما بيدخل عليها الحروف المتحركة. عارفين إن ليفوكالي الحروف المتحركة هي الأساس اللي بيدي الصوت للحروف إيكونسونانتي. فامتى هقول با، امتى هقول ب، امتى هقول بو، امتى هقول بو، كل ده هنعرفه مع بعض وهندي امثله علشان نركز والكلام ما يتوهش من دماغنا. Ciao a tutti, sono Kattab Azza, una mediatrice culturale e in questo canale impariamo insieme la lingua italiana in una maniera facile e semplice e parliamo della cultura in generale e soprattutto la cultura italiana. Rimanete con noi. أول حرف معانا هو الحرف ب، اللي لما بنحطه جنبه الحرف المتحرك بيبقى نطقه با، زي كلمة بانيو. بانيو يعني حمام. ب لما بيجي جنبها حرف الA اللي هو الحرف المتحرك A بيدينا الصوت ب، زي كلمة بريتو. بريتو يعني كاسكيتا. ب لما بيجي بعدها الحرف المتحرك E بتدينا الصوت B، زي كلمة بيسكوتي. بيسكوتي يعني بسكوت. ب لما بيجي وراها حرف الأو بتدينا الصوت بو، زي كلمة بوكا. بوكا يعني فم أو بق. ب لما بيجي وراها حرف الأو تدينا الصوت بو، زي كلمة بورو. بورو يعني زبدة. La lettera C، حرف التشي لما بيجي بعدها حرف الآ بتدينا صوت مختلف خالص، بتدينا الصوت كا، زي كلمة كافيه. كافيه يعني قهوة. تشي لو جه وراها الحرف A بيبقى صوتها تشي. تشي أكن فيها تي في الأول، زي كلمة cellulare. cellulare يعني تليفون محمول. تشي لما بيجي وراها حرف الإي بتدينا الصوت تشي، زي كلمة تشيبو. تشيبو يعني طعام. تشي لما بيجي وراها حرف الأو بتدينا الصوت كو، زي كلمة كولو. كولو يعني رقبة. تشي لما بيجي بعدها حرف الأو بتدينا الصوت كو، زي كلمة كووكو. كووكو يعني طباخ. يبقى كا، تشي، تشي، كو، كو. La lettera D. D زائد A دا. دادو. دادو يعني مكعب. دي زائد A دي. ديترسيفو. ديترسيفو صابون غسيل. دي زائد E دي. ديتو. ديتو إصبع، صباع. دي زائد O دو. دو. دوتشا. دوتشا يعني دش. دوتشا. دي زائد او دو. دو. دوه. دوه 2، رقم 2. لا لترا اف.
F زائد A فا فا. فانتازما فانتازما يعني بعبع عفريت. F زائد A في في. فيستا فيستا عيد. F زائد E في في. فينسترا فينسترا يعني شباك. فينسترا. F زائد O فو فو. فورنو فورنو يعني فرن. F زائد O فو فو. فولميني فولميني يعني برق. أو كمان ممكن نقول فولميني يعني صاعقة. يبقى فا في في فو فو. La lettera G. G زائد A جا. جاتو جاتو يعني قط. جي زائد A جي جي أكن في دي في الأول. جيلاتو جيلاتو يعني جيلاتي أو آيس كريم. جي زائد إي جي جي زي كلمة جينوكيو جينوكيو يعني ركبة. خلي بالنا برضو أكن في دي في الأول. خلي بالنا من الأصوات اللي بتكون نطقها ج واللي نطقها ج. جي زائد أو جو جو زي كلمة ايه جمة جمة يعني أستيكة أو ممحاة. جي زائد أو جو جو زي كلمة جوفو جوفو يعني بومة جوفو. يبقى جا جي جي جو جو. La lettera L. L زائد A لا لا. لاتي لاتي يعني حليب أو لبن. L زائد A لي لي. لتو لتو يعني سرير. ونركز لما الحرف يتكرر نعيده مرتين. L زائد إي لي لي. ليمونة ليمونة يعني ليمون. L زائد O لو لو زي كلمة لوكوموتيفا لوكوموتيفا يعني قاطرة والصورة جنبكم اهي لوكوموتيفا. L زائد O لو لو نتكل جوه لو زي كلمة ايه لونا لونا. لونا يعني قمر قمر يعني لونا. La lettera M. M زائد A ما نفتح بقنا ما زي كلمة مانو مانو يعني يد أو إيد. M زائد A مي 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 زي كلمة مترو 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 اللي هو متر القياس.
وتمشي المترو اللي بنركبه. ام زائد اي مي مي ميالة ميالة عسل. ام زائد او مو مو مونيتا مونيتا يعني فلوس فكة معدنية. ام زائد او مو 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 زي كلمة مورو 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 يعني حائط. بكده درس النهاردة يكون خلص. شكرا ليكم ولمتابعتكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وهستنى رأيكم في التعليقات. alla prossima.